Test test test، الو الو، احلى ناس في الكياس. شباب، مرحبا بكم في فيديو جديد كما العادة، وعودناكم نعملوا réactionات على اي حاجة تعرضنا، ما يهمناش شنية. عرضني ما عنديش برشا هال programme جديد نتاع ماتشي ولا ماتش ولا ما نعرفش شنية اسمه، Turn the Date مع خالد. قلت خلينا نتفرجوا فيه مع بعضنا، فهمني، ونشوفوا شنو هي الامور. ما تنساش صاحبي، كيما العاده، اللوطه فما ال lien تاع ال Kick نتاعنا، سويعتين كل ليلة نعملوا stream، فهمني، نعملوا ضحكه باهيه، فما des giveaways، نفرح بحبابي واصحابي، العباد تتشجع فيا وكل شيء. باش تقول لي كيفاش، شنيا les giveaways؟ اجا احضر في stream كل ليله، رانا باش نعملوا سويعتين، 10 للنص الليل، حاجة هكاكا. فما كودات Steam، فما اللي يلعبوا gaming، اي حاجة تابعه، فهمني، كذا وكودات وفازات، نفرح بصحابي، فهمت؟ وعلاش لا؟ حتى des jeux ما فماش في تونس ولا كذا، كي تبدا الامور مشخشخه ومنشنشه ومشنشنه وكذا، نفرح بصحابي. خلينا نشعلوا الضوء لهنا باش تشوفوا غادي يبان بالقدا. برا خلينا نتفرجوا مع بعضنا ونشوفوا شنيا الجو. Automatiquement باش يكونوا معاها، اذا كان داروا اكثر هو يختار. دوروا لي البنات، كنت نعرف عليكم سمر ويونس. خلينا نعاودوها. اذا كان عارف بروحه The Voice، باش يكونوا معنا ثلاثة بنات في ال jury، وكل مرة باش يدخل واحد من الاولاد يعرف بروحه وعنده الحق في دقيقه. اذا كان اختارته واحدة من ال jury، automatiquement باش يكونوا معاها، اذا كان داروا اكثر هو يختار. دوروا لي البنات، كنت نعرف عليكم سمر ويلدز ودنيا. السلام عليكم. سلامة. Ça va؟ باهي، سمر، عرفنا على روحك. سمر ويلدز، عسلامة عسلامة. عسلامة خالد، سمر، 25 ans، enseignante d'anglais. نتشرفوا سمر. يلدز، 21، نخدم في domaine restauration. نتشرفوا. دنيا. دنيا مجدوب، 26 ans، عندي centre de coiffure، وان شاء الله قاعدة نحضر في الثانية. نتشرفوا. توا دوروا البنات توا. برجولية ظاهرة متاع كوافير. نستقبلوا مع بعضنا اول candidat. والوسطانية ظاهرة في domaine restauration، تفهمونيش بالغلط، domaine restauration، تفهمونيش بالغلط. عسلامة اخويا. عسلامة. شنو اسمك بابا؟ أمير. نتشرفوا خويا امير. اهلا سي امير. الجو باهي، تترينا ودنيا. بادي بلاد. باهي خويا، عندك الحق في دقيقة باش تحكي وتعرف بروحك. عارف روحك. عسلامة. عسلامة. Ça va؟ الحمد لله. اسمي أمير من جبالي، عمري 24، باش نعمل 24. نترينا بس. وعليه ضحكت عليه، معناها 24 خاطر صغير يظل. طيح شوية في الضوء، يظل خاطر صغير. بس sinon. باش مغروم؟ والله حاليا كنت مغروم بال sport، توا لا. شنو أكثر حاجة تعجبك في الطفل؟ شعرها، عينيها. بخلاف عينها وبخلاف شعرها، شنو أكثر حاجة تعجبك في الطفل؟ لبستها بس. ايوه، قداش عندك من follow على انستغرام؟ قد ايه؟ 6000. 6000. لازم يوليو 1000. دقيقة وفات. شنيا اللي خلاوهم يدوروا؟ انا نتصور خاطر يحكي كان على البراني متاع الطفل، معناها يحب شعرها، عينيها، فهمني، كذا، وما قالش حاجة معناها في الطبيعة متاع الطفلة، انها تكون مثلا منعرفش خدامة تخدم ممكن. داروا لك سمر. عسلامة، 25. 21. لازم نخمم شوية. بدي لحظة، خلينا نسألهم أنا. شنو هي الحاجة اللي خلتك تدور؟ اسمه، entraînement، وصوته الحقيقة عجب. اه، معناها كي تضرب على ال buzz. انا فهمت حاجة اخرى، فهمت معناها ما يقبلوهوش يولي يضربوا، معناها كيما فزت، معناها تو معناها كان عجبهم يدوروا له، فهمت، توا فهمت. نسمع كيف الصوت. وكي درت عجبك ولا؟ شو؟ محي. محلاه، وانتي؟ انا مادام sport لازم ندور. لازم تدور ها؟ لازم. وكي درت؟ يعني ما عجبتكش؟ لا، لازم هكا تدور. ساعات توا ظهري باش نسحب وكي كلامي باش درت؟ نرجع ندور. باهي. امير، داروا لك باش نرجع ندور انا. سمر ويلدز. انت عندك choix باش تختار مع شكون. سمر. اه. سمر. سمر. آه. هاني سمر. ده. شنية معناها؟ هو يختار ما بيناتهم زوز يا معلم، في نصبة انت ولا؟ خاطر وحدة أول ما درت. وعلاش ما اخترتش شمس؟ خاطر c'est bon سبقتها. سبقتها فيش؟ معرفش، ما سبقتها normalement. وزيد ماتشي ماتشي لابسين في الغوج. لا، أنا جيت من الصالة. برشا. هو برسمي. انا الزوز ما عجبونيش، فهمتش كيفاش محليك تقول له كيفاش تقول لها محليك؟ يا دنيا، من؟ هاي. هاي. عسلامة. جي. ساعة الدنيا مبدلة في صوتها، هما الكل بنات معناها اللي قاعدين تحسهم كم يتفينسوا، فهمت؟ علاش تتفينس؟ احكي على طبعك كذا. ما ندمتش؟ ما ندمتش. سمعت الضحكة، سمعت. علي شنو حاجة ما خلتكش تدور؟ خاطر ال principe متاعي ما عرفتش قبل طفل اصغر مني الحقيقه. العمر. يمكن. ال principe نتاعها. قد عمري؟ 26، bon مانيش بعيد عليك. ايوه. برشا. ما normalement العمر مش. الساعة red flag على الاخر اللي هي ال lentille، اول حاجة مبدلة في صوتها، تتفينس، فهمني؟ ومصطنعة شخصية أخرى، red flag واحد آخر. اما حكيت حتى normalement كان تعرفني، يعني كان تعرفني، كي جيت تعرفني ما تحكمش عليا بالعمر. يمكن، اما حتى style ماكش style متاعي الحقيقه. ولا تبارك الله عليه الراجل ما يتعابش. انا نحلف عليها هذيك، عرفتها كيف ما هي في الكوافير حجامة معنا. خليني ساكت خير، عيب ولا باش نحكي حكاية عيب ما تجيش. merci beaucoup، ربي يخليك، عايشك تو. البنات، الراجل ما يتعايبش راهو. ما تقول ماهوش style ي، اما شنو ما عجبنيش. نشوفوا الراجل الثالث. اه يلا، شنو هي ال domaine ات الاخرين؟ لحظه، واضحه. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام. ça va؟ شو اسم خويا؟ عزيز دريوش. نشرفوا بابا، عندك دقيقة، مرتاح ساعة، à l'aise؟ حس فيك حاضر خويا، برا بابا. عزيز دريوش، 25 ans، نخدم في l'assurance وعندي domaine ات اخرين، كل مرة نعمل في حويجه. شنو هي ال domaine ات الاخرين؟ لحظة، واضحة. لا لا. طيحته لا، يخدم في l'assurance، donc مريقل مريقل حبيبي مريقل. légal légal. اه يلا. كي. باهي. شوية هكا ضربت جي جي هذاك الحاصل. شنو هي جي جي؟ جي جي. أمور فلوس. عندك 30 secondes اخرين. قداش عندك من follow على الانستغرام؟ عندي 554، جيت 550 وزدت 4 قبيلة ومنهم 490 من العائله، خدام خدام. والله منظم، والله منظم. famille. دقيقة وفات وداروا لك ثلاثة فتيات فتيات، داروا له ثلاثة فتيات. محلي. شقولكم؟ محلي، وزدك ال 500 followers على الانستغرام زادت فيك الشر. أكثر حاجة هذا عجبتني. مش اختارها بكري يا اخي، معناها لازم تخرج بستة رجال ولا يا اخي مش اختارها، معناها هي بيدها تخرج ولا مانيش عارف، مانيش فاهم ال concept نتاع ال programme ولا الجملة. خدام، مش خدمة بركة، يعني قاعد يتحرك في برشا حاجات، في برشا domaine ات، ما عندوش خدمة معينة quoi. وعجبها خاطر خدام، فهمت؟ OK. عنده وانت؟ افكار، معناها في مخه ما يقفش. followers نتاع الانستغرام تحكي ليش. قبل ما تختار الساعة احكي معاهم، تعرف عليهم vite fait. بس بالله اسمه لقب؟ سمر، 25 ans، prof d'anglais. إيه، نحب l'anglais نموت أنا. مرحبا. ايه. يلدز، 21 ans، نخدم في domaine restauration. بابا نموت على الدماغ، ايه. هاي كهو، نحب كل شيء. لدرجة الأولى. دنيا مجدوب، 26 ans، نخدم في domaine coiffure. كل شيء تموت عليه انت راه. اسمي choix كاسح على الاخر. توا لازمك تختار الحقيقة. على الاخر كاسح choix، اما برج ولاية. حتى انت كاسح، داروك ثلاثة راه. في بالي نعرفوا بالرسمي. انا نحسه باش يمشي مع prof d'anglais، ما نعرفش عليه. معلمية على برجولية. تحكي على l'équipe nationale، معلمية على. اما برجولية، مين اللي طاحني الاولاني؟ مين طاح؟ شفت وجهك حمار. كيف stress جديد عليه شيء، اما برجولية لازم يقول لك اللي يجيني من الاول. It's not fair. يعني جبتك شكون من الاول اختار؟ عندك choix. معلم. شكون؟ سي اسمي. صحيح، انا سلم عندي، صحيح، فما مجدوب حاجة هكا. الدنيا اللي عايش فيها. دنيا دنيا دنيا، العيشة والدنيا. باهي باهي. ظهر فيه الزبرات، نشلقوا ببعضنا الزبرات ولا تحسوا مريقل؟ علاش ما اخترتش سمر ويولدز؟ ليه هكا معناها؟ شنو هي؟ لحظة، ما خرجتش منها. باهي، يعني قلت لك انا قلت لك والله ما احنا من ثلاثه. في بالي. اما ها؟ رسمي الاولاني، انا من الاول داخل في ال principe اللي باش يجيني الاولاني. باهي مريقل، برا نواصلوا نمشيو. Personnalité نتاعها. À part personnalité. تلقى centre رجبه كنت تعرف. مازالوا كان زوز. يعطيكم الصحة، يعيشك. ربي يخليك، عايشك. عسلامة. عسلامة. شنو اسمك خويا؟ غايب. نتشرفوا. سامعني يا اخي، في الدنيا سخونة ولابس مريول طويل وكل خشين، مريول خشين، اخي مش سخونة الدنيا؟ انتش. عادي معناها، خاطر انا ما نحبش طفل اصغر مني، يعني هذايا principe، يا انا ما عرفتش قبل طفل اصغر مني. العمر juste رقم. نعرف والله غالب. يا بيه، انت حاضر حاضر خويا، نحس فيك à l'aise ومرتاح، lancer خويا ال discours نتاعك. D'accord، اسمي ديال نقرا commerce، مغروم بال cinématographie، déjà قاعد نخدم في projet d'un petit film. الفيلم باش يكون العباد بين 16 سنة و 25 سنه. تعجبني برشا نخرج برشا، معناتها ديما نخرج، عملت tour Tunis، عملت tour Tunisie زاده. يعجبوني. فين تخرج؟ عملت tour Tunisie. اه، في تونس. عملت tour Tunisie، قتل تونس هذا ولا شنو؟ باش تكون معاها donc. سنة و 25 سنه. تعجبني برشا نخرج برشا، معناتها ديما نخرج، عملت tour Tunis، عملت tour Tunisie زاده. يعجبوني. انت كيفاه يحكي، يضرب لي من stress، ياكل في الكلام. فين تخرج؟ عملت tour Tunisie. Tour Tunisie، شفتها، مانيش غلط. اه، في تونس. تعمل احكي بالعربي كي انت. تونس الكل. قداش عندك في الانستغرام الساعة؟ في الانستغرام 10K. 10K. Oui. واضح. اكثر حاجة تعجبك في الطفل؟ أكثر حاجة تعجبني في الطفل، أول حاجة الطبيعة، نحب نكون ماشي مع بعضنا في الطبيعة، مانيش معقدين الحق كيما برشا عباد. Physiquement، physiquement. Physiquement ما نحبش نكون طويل أكثر من اللازم، متوسطة ولا قصيرة، تبدا في بيضة، وأغلبية الوقت نحب نتفاهم أنا وياها أكثر، لكن طيبين مع بعضنا، ال vibe لازم يمشي مع بعضنا و À part الطول، اكثر حاجة physiquement تعجبك في الطفل؟ الشعر. شنو هي؟ تحبوا تلزوا تقولها يقول لك كرتابة ولا شنو؟ أكثر حاجة عجبني شعري نلعب بيه. شعر تحبه ياسر. هكا هو. ان شاء الله يا ربي تطلع لك مشعارة. دقيقة وفي. هكا هو شباب، برجولية concept ما عجبنيش، يا لازم مذيع ولا كيفاش يقولوها animateur اخر ممكن ولا فازة اخرى. حاسس فما حاجة ماهيش عادية، معناها يا في les invités يا في ال animation. خالد تبارك الله عليه، نشيخ عليه انا، اما apparemment ياسر رقدها شوية معناها، فهمت؟ برا شباب، ان شاء الله يطلع عجبكم الفيديو. خلي commentaire، ما تنساش زاد ال lien نتاع الكيك نتاعنا اللوطة، اعمل طلع على الكيك، شجعنا ونشجع بعضنا وكذا وشيء. نتقابلوا في الفيديو الجاي، bye bye، ciao.